السلام عليكم شباب، وياكم حسن التميمي. شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم يا شباب جبنا لكم شلون تتخلص من الهكر، او يعني اذا واجهك هكر، يعني صار قدامك هكر، يعني باي مكان قدامك صار اي هكر، ها، وتريد تتخلص منه بسهولة، يعني تتخلص منه ما مو تكتله، قصدي يعني ما يلوحك بالرمي بعد. اذا انت كانت يمك اي شيء cover قاتل بيه، يعني شجرة، صخرة، سيارة، حاول رأسا اذا شفت الهكر مثل قدامك، الهكر مبين يرمي صلي، يخترق اي شيء يخترق، فحاول قبل ذب السلاح مالتك. السلاح من راح تذب الهكر ايش راح يبين يمه؟ ما راح يبين يمه، يعني بعد ما يقدر لا يخترق هاي ولا اي شيء تقاتل وراه، ما يقدر يخترقه. من راح تذب السلاح مالتك. وهاي كشفت اني من كنت العب game وجربيته، وجربوها اذا واجهكم هكر، وردت اسويها انا، يعني دخلت اكثر من game بس ما لقيت هكر. هو ال hack يعني الهكر ال hack، تلقاه بالصدفة تلقاه، يعني بالصدفة كل ما تدخل game مثلا لعبت ثلاث جيومة، جيومة حلوة، بس بعدين لقيت الهكر. انا جربت بس ما لقيت، شا سويته يمكم؟ تذب السلاح تبقى قاتل ورا الشيء اللي انت تبيه، بعد الهكر ماكو، يعني ما يقدر لا يرمي عليك ولا هاي. وهذا الشيء راح ينزل السلاح بالتحديث الجديد، والسلاح حسب ما شفت شهادة فيديوهاته حلو. وهذا السلاح ابو الدفلة من اذا انت خارج ال zone، انت يعني الشمرة اذا عندك يذبولك سيارة من فوق، واذا انت بال zone يذبولك اسلحة. يعني هم هاي تقدم حلو، يعني هذا الشيء يعني مفيد، يفيد وايد باشياء. يعني الواجهية مال اللعب راح تصير هكذا. Turn down for what? Turn down for what? Turn down for what? Turn down for what? Another rocket shot, fired it loud, another rocket shot, fired it loud, another rocket shot, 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 shot. Undercover on the beat, so twerk it, bitch. Like.